سيناريو 2019 بين الترجي والوداد في رادس في نهائي دوري ابطال افريقيا يتعاود في 2026 بين سان داونز والجيش الملكي المغربي. احنا لازمتنا في كل نهائي في افريقيا لازم نخليو البصمة نتاعنا، لازم كل نهائي نفسدوه. في ذهاب النهائي بين سان داونز والجيش الملكي المغربي اللي تلعب البارح في جنوب افريقيا، الشوط الاول وفاه 1-0 لسان داونز، المباراة كانت ممتازة في ابهى حله. وعلاش يتعدى نهائي مريقل؟ ما هو لازم نجيو نفسدوه. جون جاك كندالا حكم المباراة قبل ما يبدا الشوط الثاني قال لهم راهو الفار معطل، الفار ما يمشيش، لازمتنا نستناو ربع ساعة كاملة لين يرجع الفار. سان داونز قالت لك انا مريقل نلعب عادي بما انها رابحه 1-0، لكن الجيش الملكي رفض العودة، وفي الاخر بدا الشوط الثاني والفار معطل، لعبوا قرابة 20 دقيقة في الشوط الثاني والفار ما يخدمش، يعني كان جات فما لقطة ضربه جزاء اي حاجة ورقة حمراء ما كانش فما فار. بعد 20 دقيقة من بداية الشوط الثاني جون جاك كندالا اعلم قائد الفريقين انه الفار رجع يخدم. باش تفهم الفضائح اللي قاعدين نعيشوا فيها في افريقيا كل عام، الناس ماشية وتقدم، في افريقيا ماشيين ونوخروا بالتوالي.